وقف عليه الصلاة والسلام يوما وقد جاءه رجل يريد طعام، يريد ضيافة في بيت النبوة، جائع، فقال عليه الصلاة والسلام وقد أرسل إلى بيوتاته فلم يجد شيئا، وقف أمام أصحابه في شدة الجوع: من يضيف ضيف رسول الله؟ فوقف أبو طلحة قال: أنا يا رسول الله. قال: دونك ضيفي، وأخذ ضيف رسول الله وانطلق إلى بيته. وصل إلى امرأته وسألها: ماذا أعددت لنا الليلة من عشاء؟ قالت: والله لا أجد إلا عشاء الصبيان. قال: نوميهم وتعالي نطوي بطوننا ونطعم ضيف رسول الله. فنومت صغارها وصنعت الطعام لضيف رسول الله صلى الله عليه وسلم، والطعام قليل. فقال زوجها: إذا أتيت تضعين الإناء فقومي إلى السراج كأنك تريدين إصلاحه فأقفليه، أطفئيه، وتعالي ندنو مع ضيفنا. وهذا الحديث قبل أن تنزل آيات الحجاب. ودنا صاحب البيت وامرأته مع الضيف يدخلان أيديهما ويخرجانها قبل الوصول إلى الطعام، والضيف يأكل حتى نفد الطعام. وفي الصباح ذهب أبو طلحة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. انظر في الأجر، تأمل في الموقف. أول ما وصل إلى النبي عليه الصلاة والسلام قابله عليه الصلاة والسلام قائلا: لقد ضحك الله. الله يضحك، فيضحك ضحكا يليق بجلاله وعظمته. لقد ضحك الله، وفي رواية: لقد عجب الله من صنيعكما ليلة البارحة بضيفكما. أي كرم، أي عمل، حتى الصغار ما جعلهم يذوقون شيئا، ناموا يتضاغون من الجوع. وما الأجر يا رسول الله؟ وقد كتب لكما بذلك الجنة، جنة عرضها السماوات والأرض بعشاء ليلة.